زواج اللاعب صفاء هادي نجم المنتخب الوطني العراقي ونجم نادي الجوية. طبعا هواي أخبار اتناقلت على زواجه وراح نحكي بها بالتفاصيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم متابعين قناة دلو دلوشة. الجديد بالقناة برجاء دعمنا بلايك واشتراك وتفعيل زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد. طبعا احنا ننقل السلبي والإيجابي. انتشرت عدة صور للاعب صفاء هادي مثل ما تشوفون قدامكم، وصور زوجته أو خطيبته. بعد ما انتشرت هواي بيجات قالت إن هي زوجته روسية، وناس قالوا تركية. لحد الآن هو ما قال إذا هي تركية أو عراقية أو روسية مثل ما قالوا، بس إنه هو المجرد نزل كذا صورة، وأصدقاء وأقرباء نزلوا صورة المهر لحبيبته أو بما تعتبر حاليا زوجته، وقالوا إنهم يعني ناس تحب بعض وماكو جنسيتها ما حد ذكرها ولا اكو اي تفصيل ثاني. فبعد ما زوج من يعني حب انه واحد من تنتشر عنه هيج اخبار، يعني عنده انستغرام وعنده فيسبوك، ممكن يقدر يوضح عن التفاصيل اللي صارت وعن زواجه ومنو زوجته، خاصة انه هواي ناس تداولت مواضيع زواجه وتفاصيل زواجه. فيحب انه شخص من يتزوج ويشوف اكو لخع قدامه فينزل توضيح ويوضح للناس ويشارك الناس، خاصة انه هو شخص مشهور على صعيد المنتخب الوطني او مشهور على صعيد اللي تعرفون حاليا ال social media، كل واحد عنده page او عنده صفحة خاصة به باقل شي مليون، فيحبذ انه هذول الاشخاص يكونوا واضحين على ال social media المتابعينهم.